حلقتنا اليوم هذه حقيقة تخصيص 2 مليار دولار لاستيراد 200 ألف سيارة. أصدر تجمع وكلاء السيارات يوم أمس بيان توضيحي بخصوص الأخبار التي تم تداولها في العديد من صفحات مواقع التواصل الاجتماعي، والتي مفادها تخصيص 2 مليار دولار لاستيراد 200 ألف سيارة وحصول 12 وكيل على رخص استيراد السيارات. وأكد تجمع الوكلاء أن هذه الأخبار مجرد إشاعات لا أساس لها من الصحة، وهي بمثابة تغليط للرأي العام وتشويش على المساعي الحديثة من أجل عودة استيراد السيارات عبر الوكلاء الرسميين. وفند التجمع هذه المعلومات التي لا تستند حسبه على أي قرار رسمي. وأكد التجمع أن مبلغ 2 مليار دولار قد صرح بها وزير الصناعة السابق فرحات آل تعلي. أما بخصوص منح الوكلاء اعتمادات الاستيراد فلا يمكن حسب التجمع صحة هذا الأمر إلا بعد تلقي الوكلاء إشعارا رسميا تؤكد من خلالها الوزارة الوصية، وهذا ما لم يحدث إلى غاية اليوم. مع العلم يضيف التجمع أن الوكلاء ينتظرون رد الوزارة منذ 11 شهرا سواء بالإيجاب أو بالسلب. وحذر تجمع وكلاء السيارات المواطنين من هذه الإشاعات المغلوطة، ودعا إلى تقصي المعلومة من مصدرها الرسمي الذي يتمثل في وزارة الصناعة. لا تنسى الصلاة على رسول الله في تعليق. شارك هذا الموضوع مع أصدقائك ليصل إلى أكثر عدد من المشاهدين.